قطعت إلى أشلاء ورميت من فوق قلعة بتركيا في يوم الجمعة الماضي 4:00 مساء. تمت ملاحقتي من صديقي وأجبرني على الصعود معه إلى أسوار إدرنكابي في منطقة فاتح بإسطنبول. على الرغم من مقاومتي وصراخي لم يبالي لي أحد. قام بإنهاء حياتي وتقطيعي إلى أشلاء، ورمى برأسي وجزء من أحشائي من فوق أسوار القلعة، ثم لف الحبل على رقبته وقفز من أعلى السور وأنهى حياته. وبعد وفاتي تبين بأنني لست الضحية الوحيدة، فقبل نصف ساعة فقط قام بإنهاء حياة صديقتي أيضا بقطع حنجرتها في منزلها. أنا إقبال، فتاة تركية أبلغ 19 عاما. كان لدي صديق يدعى سميح، كنا زملاء دراسة حالة الثانوية، ولكنه كان مهووسا بي بشكل غير طبيعي لدرجة أنه بدأ يؤثر على تفكيري. فقد أقنعني بأن نقوم بإنهاء حياتنا معا سابقا، ولكنني أخبرت والدتي وابتعدت عنه، ولكن لم يتركني وشأني، مما دفع والدي إلى اتخاذ قرار بإخراجي من المدرسة وتسجيلي في نظام التعليم المفتوح. لكنه استمر في ملاحقتي على مدار 5 سنوات، وخاصة في العام الماضي، على الرغم من تقديمي العديد من الشكاوى ضده إلى السلطات المعنية، ومع ذلك لم يتم اتخاذ أي إجراءات قانونية صارمة بحقه. حتى والده نفسه قدم شكوى ضد ابنه ودخل معه في نزاع قانوني، وخضع سميح